ظاهرة سقوط بعض الأفراد، ظاهرة سقوط بعض الأفراد وتراجعهم، يعمل مع شهرين صرفوا له شبهة وعمل الليخ. ليش يعمل الليخ؟ لأنه ما رش ابتداء، لأنه العمل معنى الإب إذا كان ابتداء متين وعلى أساس تعمل على 10 درجات، وإذا كان الابتداء أساس طين ما يتحمل الدرجة الثانية تراجع. عبد الله قال فأنت ترى داعية، شوف، فأنت ترى داعية سالكا مع السالكين تظن أنه سيثبت في الدعوة إلى الله عز وجل، لكنه يخيب ظنك أثناء الطريق. نحن الآن في هذه الدعوة في هذه الحلقة في أثناء طريقنا إلى الله، طريق الدعوة، بأن تصدمه رهبة يعني خوف، أو رغبة يشي طمع جاية يشتي معك آخر الشهر، ولا واحد قال له كما أنتم عليكم خط أحمر إرهابي، قلت له الله شوف، ده أن تصدمه مو سبب سقوط وتراجع، أن تصدمه رهبة خطوة من شخص، من حزب، من فرد، من أسرة، من قبيلة، من شيخ، من عاقل، من أو رغبة يعني ترك هذا الطريق كان يبتغي أن هناك رغبة وطمع، أو يستأثر لنداء نفس وشهوة. تقولون نفس أنت مو كل يوم ترى يا مثلا في تفعل أنت مو معهم، أو يستأثر أنت معي أفهم الجملة، أو يستأثر لنداء نفس أو هوى فيغتب فيستولي عليه التيه، يستولي عليه التيه ويصبح حيران فيصيبه الفتور والنفور. طيب قال وربما استعطى تعليل هذه الظاهرة، يعني مو تعليل هذه الظاهرة، مو سبب نسيني سمدة لا أنت إذا أعطى المرة بيقولون كيف بدأ ما خلنا ما أصبح لا لا من شغلة. قال ربما استعطى علينا يعني اشتكل علينا تعليل وتفسير هذه الظاهرة، لماذا يسقط بعض الناس وهو سالك في طريق الدعوة وظنوا أنه سيثبت لكنه يخيب أمله، مو أسباب هذه الظاهرة. قال ولكن إذا تفرسنا في أنفسنا ونقبنا في الفقه التربوي في آثار رجال التربية الأقدمين بدأ يرينا ملامح من التفسير، إن وعيت حق وعيها لكان فيها بإذن الله ثبات القلوب، ولو قينا زلل الأقدام بعد ثبوتها. هو إذن هو صفاء الابتداء. فأما الشاعر فيشير إشارة عامة إلى تفسير مثل هذه الظاهرة ويقول وكل امرئ والله بالناس عالم له عادة قامت عليها شمائله تعودها في مضى من شبابه كذلك يدعو كل أمر أوائله. يعني ما السبب للسقوط عدم صفاء الابتداء. واضح هذا الكلام؟ عدم صفاء الابتداء أثرته عادة أو شهوة تعودها في شبابه. الشاهد فيه الشطر الأخير وكل امرئ تغلب عليه الصفة التي بدأ عليها. فإذا كانت البداية صحيحة كانت الأقدام راسخة، وإذا كانت البداية غير صحيحة زلت الأقدام بعد ثبوتها وتوطينها في طريق الدعوة إلى الله عز وجل. قال ولكن أساتذة التربية الأوائل قربوا أدنى من الشاعر فاتضح وانكشف لنا مذهبهم بما فصلوا وعينوا من معنى أوائل الأمور. منهم من صار ذلك في حروف قليلة شاملة فقال الفترة بعد المجاهدة من فساد الابتداء. الفتور بعد المجاهدة قد نستمر شهر شهرين ونحن درب كل أسبوع دقة
قمنا ارتخينا وضايعنا وتكاسلنا ويلا يعني نحمل من جديد التواصل من جديد يلا نرجع الحلقة من أئمة الفقه التربوي وأسس الفقه التربوي وصفوا ذلك وقالوا أن هذا الفتور هذا النفور هذا التراجع هذا التقاعد الدعوة إلى الله بعد أن عرف الحق هذا الفتور بعد المجاهدة من فساد الابتداء من بداية ايش؟ أيوة ما كان مش أساس. فالابتداء إذن هي الخطوات الأولى للداعي المسلم في طريق الدعوة الموصلة إلى الله لابد أن تكون صحيحة فيرتقي بلا فتور ولا نفور وإن فتر فبمقدار لا يتعدى أدنى ما أسر عن سنة النبي صلى الله عليه وسلم قوله لكل عمل شرة شدة وجهات ضعف ولكل شرة فترة فمن كانت فترته إلى سنتي فقد اهتدى. يعني طبيعي أن الفتور يصيبنا لكن الفتور لا يوصل بنا إلى أن نترك سنة النبي صلى الله عليه وسلم. الفتور يحصل لبعضنا مع عدة خطبة مع عدة خاطرة لكن الفرائض قراءة القرآن النوافل الأذكار الطاعات العبادات لا زال لك نصيب وورد منها وهي التي تحفظك من الزلل ومن بالله التخبط ومن الشقاء ومن البعد ومن الإحراج واضح. لكن أن نذكر في لقاء لأمراض لأعمال طارئة مثل هذه الأيام ونحن مقدمين على موسم زراعي تمام فلا يعني هذا الفتور أنه مشكلة بحد ذاته وأنه يعني من فساد الإبتداء لكن ما زلت محافظا على أدنى مراتب الإسلام فهذا لا يعد فتور. من هذا الحديث لكل عمل شرة ولكل شرة فترة فمن كانت فترته إلى سنتي يعني ما خرج عن السنة لا زال ملتزم لا زال محافظ فقد اهتدى. واضح الحديث؟ تمام لا أقول لا جميل حام ولا عندنا قحنا مصريين عليهم واضح كان تمام. لا إله إلا الله في حكمة وهي قول من فقهاء التربويين فقهاء الدعوة قال من لم يصح في مبادئ إرادته لم يسلم في منتهى عاقبته. من لم يصح في مبادئ إرادته وتوجهه لا يسلم في منتهى عاقبته. قالوا رجعنا لمن؟ للإبتداء يعني إذا كان الإبتداء خارج تكون العاقبة تحتاج خلل. وما هو بالنسيان منه لمشيئة الله تهدي وتثبت من يختار ولكنه يتحدث عن تجربته في التربية ويقدم تقريره عن نتائج تفتيشه واستقراء أحوال من عرضهم. أحد التابعين يقول هي النية الحرة هي النية الحرة. قال إنما يعنون بصفاء الابتداء معنيين يتتابعان في توالي فيتلازمان النية الصالحة والهمة العالية. النية الصالحة معنى النية المعنى الابتداء أن يلزم شيئين نية صالحة وهمة عالية حصرهما الإمام البحتري في شطر مبين فقال نفس تضيء وهمة تتوقف. نفس تضيء وهمة تتوقف هذا الابتداء. إذا هو نفس تضيئت وتعينت وهمة هنا النجاح هنا صفاء الابتداء هنا أساس الابتداء. والنفس المضيئة كناية عن نفس التي احتوت نية صافية فهي تنير لك بما يكون لها من هذا الصفاء وهي النية الحرة التي ذكرها الإمام البحتري أيضا في بيت آخر فأحسن الوصف أجاب فكأنها حرة مما يقيدها من الأهواء
والأطماع والمصالح، لم يستعبدها دينار ولا دنيا ولا جمال، ولم تكن رقيقة لمنصب أو شهوة. فالداعية لا يصدر قط عن شهوة ولا طلب مصلحة، وإنما له في كل حركة وسكنة تطلعات إلى الأجر. من لمح فجر الأجر هان عليه ظلام التكليف. إلى هنا فاهمين؟ بهذا الوصف وصف هشام بن عبد الملك ابن عمه عمر بن عبد العزيز بأنه إرادته وبداية صحيحة، فقال: ما أحسب عمرا، اللي هو عمر بن عبد العزيز، خطى خطوة قط إلا وله فيها نية. هذا هشام بن عبد الملك يتكلم على ابن عمه عمر بن عبد العزيز، يقول: ما أحسب عمرا خطى خطوة قط إلا وله فيها نية. إلا وله فيها نية صالحة يستغل بها وجه الله تعالى. طيب، صلاح القلب هذا مطرف ابن الصحابي الجليل عبد الله بن الشخير العامري في قوله: صلاح العمل بصلاح القلب، وصلاح القلب بصلاح النية، ومن صفى صفي له، ومن غلط غلط عليه. صلاح القلب صلاح العمل بصلاح القلب، وصلاح القلب بصلاح النية، ومن صفي من صفى صفي له، ومن خلط خلط عليه. واضح؟ تمام. نتيجة التخليط أن يضطرب القلب في فوضى تعدم السكينة. إن الخطأ الأكبر أن تنظم الحياة من حولك وتترك الفوضى في قلبك. واضح كده؟ الكلام راقي وعميق بليغ. نتيجة التخليط يقول أن يضطرب القلب في فوضى تنعدم السكينة في نفس المسلم. والخطأ الأكبر أن نريد أن ننظم الحياة من حولنا وداخلنا عادة فوضى، على القلب فوضى، على في بين شكوك على في الأغاني، وتحب الكرسي، وتحب مشاعجات ومشاعتات أكثر من حبك للدعوة والدين والله والأخ. من طفى صفي له، ومن خلط عليه. واضح؟